معكم كريمة عراقية، ممثلة شركة أكابيجو. اليوم حنايا في هذا العرس الأكاوي احتفالا بعيد ميلاد شركتنا أكابيجو. اليوم إن شاء الله غادي نديروا تكريمات لمجموعة من النساء البارزات في الخدمة ديالهم. غنديروا كذلك تكريمات لبعض الوجوه ديال الفنانة والفنانات ديالنا المحبوبين معنا اليوم إن شاء الله. هاد الشركة هذه اللي معروفة، هي ما كنسميوهاش شركة، هي كتسميوها جمعية دعم المرأة المغربية. كنعطيو واحد الدعم كبير، كنخليو المرأة المغربية كتخدم معنا وكتحقق الاستقلالية المالية ديالها وكتخلق مقاولة ذاتية من المنزل ديالها. العدد النساء اللي موجودين معنا تقريبا في المغرب كامل راه ما غنقولش لك المئات، mais غنقول لك الالاف. عندنا في جميع المدن من طنجه للقويره عندنا نساء مغربيات اللي استطاعوا انهم يخلقوا مقاوله ذاتية غير من المنزل ديالهم، من فقط كيحتاجوا غير هاتف فقط كيحققوا واحد النجاح كبير. غادي تشوفوهم معنا اليوم ان شاء الله، غيعطيونا كلمة على التجربة ديالهم. هذا نداء موجه لجميع النساء المغربيات اللي خصوصا النساء اللي ما خداماتش، مازال ما خدامينش، غير جالسين في الدار. هذا نداء ليك باش تلتحقي بشركه اكابيجو، انخراط مجانا، ما كتخلصي حتى ريال، ما كنطلبوش الفلوس. كتدخلي معنا، كنعطيوك تداريب مجانيه، كنعطيوك des formations مجانيه، كنعلموك التجارة الالكترونية وكنساعدوك حتى كتوقفي على رجليك وكديري مقاوله ذاتية وكتحققي الاستقلال المالي ديالك.